زين، منو افضل لاعب او افضل مدرب محلي هذا الموسم؟ افضل مدرب محلي هذا الموسم، والله صعبة اسلام. عادل نعمة. النفط. اي، مركز خامس. يستحق عادل نعمة على ان يقود نادي جماهيري؟ طبعا، والدليل يعني هو ترك الحدود هبط، يعني عادل نعمة هو اهل الحدود وهو من عافهم هبط. اي. افضل مدرب محترف هذا الموسم؟ ايمن الحكيم ابو القاسم السوري. السوري. اللي ممتاز، اللي راح يقود الكرخ. اي ممتاز، واختيار يعني الكرخ، انا اعتبرها صفقة الموسم. والله افضل لاعب محترف هذا الموسم؟ يعني هي ما بين المواس وما بين مندي ابو النجف. ابو النجف. اي، هم ذول افضل اثنين شاهدناهم. يعني افضل حارس هذا الموسم؟ احمد باسل. بدون نقاش. افضل لاعب في كربلاء هذا الموسم؟ وجهة نظري؟ لا يعني وجهة نظري لو بشكل عام تريده يعني. بشكل عام منو وجهة نظرك منو؟ انا وجهة نظري يعني كان الافضل يعني مصطفى راضي. زين، بشكل عام؟ بشكل عام علي صالح اللي راح النوروز، لو باقي كان اضافه للفريق. كان ما نزل. ما ينزل. علي قائد. منو افضل حضور جماهيري هذا الموسم؟ زاخو ونوروز. اكبر قائد جماهيري بالعراق من؟ زوراء. بلا منازع. بلا منازع، ما نسولف بيها. ها؟ ما نسولف بيها الزوراء، لما تقدر تناقش بيها. ها لا، ليش ما نسولف بيها؟ okay. ما نقدر. افضل يعني حضور هذا الموسم زاخو. زاخو، بس تقول لي اكبر قاعدة جماهيرية بكل المحافظات اقول لك الزوراء. على الرغم انا خو ما اشجع الزوراء. افضل لاعب شاب هذا الموسم منو؟ افضل لاعب حيدر المخرج. افضل لاعب شاب؟ اي والله حيدر، اعطينا نعطيه فرصته. حيدر؟ ايه، بس اخاف يطلع مزور. زين. افضل لاعب شاب؟ إيه؟ اموري فيصل. زين، شكرا جزيلا للزميل الصحفي عباس سلامي على تواجدك في حلقة هذا اليوم. الشكر موصول اليكم سادتي ومشاهدينا الكرام عبر البث المباشر، وايضا مستمعينا عبر تردد 97.1. الشكر موصول اليكم مرة اخرى. كان معكم في اخراج.